السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو نتوما بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم بنات فيديو جديد، وعواشركم مبروكه البنات، وعيد مبارك سعيد عليكم كاملين. الله يحفظكم ليا والله يخلي ايامكم كلها عواشر وكلها افراح يا رب العالمين. هنا البنات بغيت نشارك معكم نهار ديال العيد ديالي بالتفاصيل ديالو، بالبساطة ديالو، بداكشي اللي وجدت. وراكم عارفين هذا اول عيد عندي في داري، في الدويره ديالي المتواضعة، الحمد لله اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. المهم حاولت نوجد البنات طبيله ديال الفطور متنوعة وعلى قدي، المهم الحمد لله. وبغيت ندير واحد التحية لجنود الخفاء، لواحد السيدة اللي ديما واقفة معايا وديما كتفكر فيا، الله يرحم ليها الوالدين. هي ما كتبغينيش نجبدها وكتبغينيش نقول شنو دارت معايا، ولكن انا ديما فيما دير معايا شي حاجة زوينة واخا ما نقولش شنو هي، غادي نوجه ليها تحية كبيرة البنات في الفيديو. الله يرحم ليها الوالدين والله يجازيها عليا بكل الخير يا ربي. المهم البنات هنايا وجدت شوية ديال الحلوة. بالنسبة لديك الحلوة غير شريتها، الرزيزه غير شريتها، انا صاوبت البنات غير دوك الرغيفات وصاوبت الكيكه وصافي، وداكشي الاخر كامل غير شريتو راكم عارفين. هادشي كامل البنات حتى للدقيقه 90 صراحة ما كنت ناوية ندير والو وما كانش عندي باش ندير حتى شي حاجة. هادشي كامل الحمد لله ربي يسر فيه حتى لاخر لحظة. داكشي علاش كنقول لكم انا تحية للجنود الخفاء اللي خصوصا هاد السيدة هادي دائما واقفة معايا، الله يكثر خيرها والله يرحم ليها الوالدين والله يرحم من رباها. صافي البنات هادي هي الطويبله ديالي. المهم خديت البنات قلع الطابله ديال الخشب اللي كتواجد عليها الفطور رمضان كامل، خديت ليها قلع باش يجي هكا ديكور زوين. صافي البنات طيبت بريريت ديال اتاي حيت حنا ما كنشربوش القهوة، انا كنشرب القهوة ولكن ماني الدار راجلي وداكشي ما كيشربوهاش. صافي البنات فطرنا مجموعين، خالتي من بعد ما مشات عند العائلة وداكشي وباركت لهم العواشر، اكيد جات فطرات معايا راه تسنيناها حتى جات وفطرنا مجموعين اللهم لك الحمد. بالنسبة ليا انا وراجلي ما عندناش شي عائلة قريبه لينا من غير التليفون، راكم عارفين الو مبروك العواشر، التليفون تقريبا ما كيحبش، هي كيسالي كنجيو نصونيو حنا ما كنجيو حنا فين نقطعو حتى كنلقاو العائلة عاوتاني صونات لينا. الله يدومها يا ربي عشرة ويدومها محبة وبعد علينا شر الخلق يا رب العالمين. وهنا البنات كانت جات الوقيته ديال الغدا من بعد ما فطرنا وصافي وسالينا وجمعت الدنيا، جات الوقيته ديال الغدا البنات غادي ندير شوية ديال اللحم بالبرقوق. بالنسبة لي البنات انا من اللحم بالبرقوق في الاغلبية كنطيبو في العيد الكبير بزاف، اما في الايام العادية راكم عارفين راه ما كنديروش بزاف، داكشي علاش ما حافظاش الطريقة ديالو مزيان. المهم كنت تفرجت في واحد الفيديو في اليوتيوب وحاولت نطبقه بالحرف. صافي هنا البنات خديت اللحم، خديت نص كيلو لحقاش مالين الدار ما كانوش يتغداو معانا، كنت غنتغدى انا وراجلي وبنتي لحقاش هما معروضين، صافي غنتغداو غير حنايا. المهم البنات شفت الطريقة، المهم راني تبعتها، خديت البنات البصله قطعتها رقيقه المهم هما الطريقة اللي شفت في اليوتيوب هو انهم كيشحروا اللحم مع العطريه بوحديتهم عاد كيزيدوا البصله من الفوق، وانا بحالي كنت عيانه والجهد مسالي ليا مع رمضان، قلت صافي نزيد مع البصله ونشحر كلشي بدقة واحدة، مالو زعما شنو غادي يوقع كاع. صافي البنات ودرتها وجات فنه، جا زوينة البنات، هانتوما تشوفوا النتيجة ديالو في الاخر كيفاش جا زوين بزاف والله العظيم وبنين ومدغمر داكشي بحال ديال العراسات والله العظيم. صافي البنات انا عندي العطريه، المهم انا ملي كنطيب اللحم ما كيعجبنيش البنات نقوي ليه الزيت بزاف، كندير غير قطيره لحقاش كتكون فيه شوية ديال الشحمه يلاه كيجي هو هذاك. صافي البنات ودرت العطريه، الخرقوم، الملحة، سكينجبير، شوية ديال البزار، وغندير شوية ديال القرفه ضروري باش كيجي زوين. صافي البنات هذه هي الطريقة. والمهم البنات انا هذا الفيديو هذا راه كنت déjà مونطيتو لكم النهار ديال العيد بنهارو، ولكن كنت مشيت البنات منين سالينا، منين عيدنا وسالينا مشيت البنات لدارنا، منين تغدينا وسالينا مشيت للدار، وبغيت نحطو لكم ال réseau البنات غدر بيا ال réseau فقصني. كنت ناوية انني نحط لكم vlog هذا ديال العيد ونبقى نصور لكم تما ونشارك معكم يوميات ديالنا زعما عادي، ولكن البنات ال réseau فقصني البنات مبغاش كاع يخدم لي. صافي وانا نخلي، قلت خلي حتى نرجع للدار. دابا انا كنمونطي لكم، رجعت لداري. اليوم رجعت اللي هو اليوم نهار السبت. المهم راني كنمونطي لكم دابا في الليل وغنديرو يتحط، المهم غالبا غيتحط الحد. المهم انا عارفه هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله غتفرجوا فيه نهار الحد. هادشي البنات علاش غبرت، ماشي الخاطر والله العظيم، انا كنت ناوية ودايره programme انني غنبقى نلوح فيديوهات، ولكن غدر بيا ال réseau والو ما شادش، واخا كندير التعبئه ما كانش كيشد ليا. صافي هنا البنات الغدا راه كان طاب. عسلت البنات شوية ديال البرقوق مع القرفه والسكر، وخليت البنات اللحيمه من بعد ما طابت، خليتها حتى شربات مزيان ديك المريقه وقفات مزيان، عاد باش حطيتها في الطبيصل باش نتغداو. صافي البنات هذا هو الفيديو ديال نهار اليوم. داز هذا العيد مميز ومختلف بزاف وزوين بزاف. المهم انا حسيت به زوين وكنت مرتاحة. المهم راكم عارفين راه من بعد شحال 6 سنين ديال الزواج دابا تبارك الله ما شاء الله، وانا كنعيد يعني لتحت مع خالتي ومجموعين وداكشي. دابا هاد العيد هذا مختلف تماما. واخا ملي كنت عاوتاني معاهم لتحت يعني مجموعين مع كوستي وداكشي، كانت خالتي دائما كتمشي عند العائلة، يعني كنت ديما انا وراجلي اللي كنعيدو، يعني ما كاينش شي اختلاف. ولكن هكا كاين اختلاف في الدار في بزاف ديال الحوايج. داز عيد زوين بزاف الحمد لله. الله يرزق كل محرومة يا ربي، يرزقها بالسكن المستقل ديالها، يعني فضاء ديالها خاص بها دير فيه اللي بغات، بزاف ديال الحوايج. الله يرزقكم البنات والله يسهل عليكم كاملين ديروا الديور ديالكم يا ربي وتكونوا مرتاحين. صافي البنات هنا راني كندير التقديم، كنحط البنات البرقوق. عرفتوا البنات البرقوق دابا انا شريت 10 دراهم ودرتها كاملة، ومنين جيت نحط جاني كثير. صافي ما بغيتش الطبسيل يجيني هكاك مخاصر بالبرقوق بزاف، وانا ندير غير القياس. درت غير القياس هكا فوق اللحم، والشيء الاخر اللي بقى لي حطيته في طبيسيل بوحديته وحطيته في الطابله. صافي البنات وجبنا الخبز غير شريته ما درتوش ديال الدار، وقرعه ديال المناضه، والله يخلف الله يجعل البركة. صافي البنات هذا هو العيد ديالنا هكا داز. اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. شكرا لكم البنات كاملين اللي كتسولوا فيا، الله يرحم لكم بها الوالدين. البنات اللي كيقولوا لي واش باقي عيانه، الحمد انا باقي عيانه، ولكن الحمد لله حسن من اللي كنت. راه دوزت الحمد لله، الله يجعل مغفرة الذنوب، واحد المرضى صعيبة البنات والله العظيم صعيبة بزاف، باقي لي المضاعفات ديالها لدابا كنحس بهم باش كيت عليكم، ولكن الحمد لله كما كان الحال حسن من اللي كنت. دوزت واحد المرضى صعيبة في رمضان، الله يجعلها مغفرة الذنوب. صافي البنات هنايا غادي نتغداو، ومن موراها مباشرة غادي نوض نلبس اشراق الحويجات ديالها ديال العيد. انا ما كنلبسهمش ليها في الصباح، يعني ما كنلبسهمش ليها يعني تغدى بهم وتفطر بهم، حيت ما كنمشيو عند حتى شي واحد، يعني ما كنخرجوا ما كنمشيو عند حتى شي واحد. كنلبسهم لها حتى الوقيته اللي كنكونوا غنمشيو للدار عندنا، دارنا، عاد كنلبسهم لها باش كيبقاو نقيين وكتلبسهم وكتخرج بهم. صافي هنا وجدتهم ليها البنات، النضيضرات ديالها، الصويك، الريحة، السبابات، هذاك الشيء ناضي. هذاك الشيء زوين تبارك الله. صافي ولبست ليها اللبسه ديالها، وغادي نجمع البنات الحوايج ديالي وغنشدو البنات الطاكسي ونمشيو للدار. المهم نوريكم اشراق كيفاش جاتها اللبسه، جاتها كتحمق ما شاء الله. المهم شعرها راني صاوبتو ليها، وكيف قلت لكم تحية لجنود الخفاء. شكرا للاخت اللي كانت دائما سباقه الخير، الله يرحم الوالدين. المهم صاوبت ليها شعرها وما خلاتنيش البنات ندير ليها شي مشيطه في شعرها نهائيا، قالت لي خلي ليا شعري مطلوق. فرحانة به حيت ما كتصاوبوش ديما، هي شعرها البنات curly، شعرها ملوي، وكنت بغيت نصاوبو ليها bouclé، ولكن الكوافوره قالت لي لا نعسات به غادي تخسر ليها، قالت لي لا نعسات بشعرها يتخسر ليها، من الاحسن صاوبي ليها lisse ودير باتشا وتنعس في الصباح تلقو يبقى ليها مزيان. وهذاك الشيء اللي درت. وفاش كنا بغينا نمشيو للدار بغيت ندير ليها شي مشيطه هكا في شعرها وندير ليها دوك المقيبطات اللي خديت لها وداك الشيء، ما بغات، قالت لي لا خلي ليا شعري مطلق. صافي داكشي اللي كان، درت لها واحد المقيبطات هكا خفاف، ومن بعد حتى هما حيدتهم ليها حيت كيزلقوا لها في شعرها، حتى هما حيدتهم ليها. صافي النضيضرات ديالها الصويك. وصافي البنات ديال اللبسه ديال العيد، الله يخلف على مولاتها اللي خداتها ليها، والله يفرحها في حياتي كما فرحت بنتي، الله يجازيها بالخير. شكرا ليها بزاف بزاف. صافي البنات كيف كتشوفوا اللبيسه. المهم راه ما زدتش شاركت معكم البنات شي حاجة اخرى من غير هادشي هذا، ما شاركتش. كنت زعما كنت ناويه نشارك معكم بزاف د الحوايج، ولكن ال plan ما صدقش ليا، ماشي مشكل. دابا من هنا لقدام ان شاء الله ما كاين غير الخدمة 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 باذن الله على القناه. وخليكم معايا البنات، ودائما بقاو واقفين معايا ب les likes وبالمشاهده ديالكم. الله يجازيكم بالخير وبسلام عليكم البنات، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.